ماناش ناقصين حتى شيء احنا باش نكونوا praticables وباش نكونوا productifs في الدولة وباش نكونوا نخدموا في بلادنا. كي تشوف واحد يحرق ضوء احمر تقول يا رسول الله علاش، كي تشوف واحد يرمي من الشباك تقول علاش. اختار ساعات تتكلم، ساعات تقول اش مدخلني، بالك ياخذها بالغلط، ساعات تقولها بضحكه معناها. شنو لازم معناها توا؟ خلينا من اللي فاتوا، الجيل الصاعد توا. نحاولوا نلقاو حلول باش نتحسنوا ونقدموا. انا مثلا متطوع لاي حاجة تحب تعملها الدولة في مصلحة البلاد، في l'écologie، في زرعان الاشجار، في التنظيف، في البلاستيك، في المعمار. نمشي نعطي stage للصغار فين يجي. انا كنت ندور قبل، حتى قبل الثوره، نمشي لبلايص مش لازم نسمي ومش لازم، شفت عباد، اكتشفت ناس تو ولاو معروفين. تطوعيا معناها؟ تطوعيا اي، معناش. انا هذاك علاش عيطت لك باش اللي معناها مش معناها لاباس عليا ياسر. اي نعرف. تطوع خاطر انا نفرح ونعمل جو مع الناس.